الأكراد عم يحتفلوا بدمشق وآخذين راحتهم وشايلين أعلامهم، بينما في مناطق سيطرة قسد السوريين العرب شالوا العلم السوري رفعوه، قام تم اعتقالهم. اجوا لحتى يحتفلوا بيوم النصر المبارك، قام تم اعتقالهم ومنعهم من عصابات وميليشيات قسد بالاحتفال. شوفوا الفرق الحقيقي، شوفوا وين الديمقراطية الحقيقية. على أساس حكومة دمشق هي اللي داعش، على أساس حكومة دمشق هي اللي ما بتعطي الناس حقوقها. مين اللي طلع الإداعش الحقيقي؟ مين طلع الإرهابي الحقيقي؟ مو قسد وعصاباتها وميليشياتها يلي ما سمحت أصلا للناس إنه تحتفل. شوفوا انتو بعينكم الفرق. طبعا تحياتنا لحبايب قلبنا الكرد في سوريا، وهن على العين وعلى الراس، لكن قسد والانفصاليين دوم للمداس.